تجاريا أشتغل مع الشركة. قضيت سنة هنا، وقتها تعرفت على الشاعر الكبير محمد الطوبي، شاعر قنيطري، وللقنيطريين أن يفتخروا بهذا الهرم وهذا الجبل الكبير. بصراحة لما جئت يعني تحسست شيئا ما يخالجني ذاك الحنين إلى الصديق، وأرى أنه من باب الوفاء كما أنه من باب الاعتراف، نعترف بالكبار، من باب الوفاء أن نتذكر الكبار أيضا الذين طواهم النسيان. ببركة أشجان ندية رابطت ورود شجا عطرين سهو الزنابق، أإذ شاب ورد الحب ذات ملالة نضوب وأقعت جفوة في العلائق. شربت دماء البابلية ناصبا لصحوك في العنقود رطب المشانق، وأعتقت من أسر الدوالي خليلة أفي دمك اندست بهمة آبق. القصيدة إهداء إلى روح الراحل الشاعر